وصلنا ل4 رمضان، وقهوة 4 رمضان السنة دي من عند مزاج كوفي، من الأماكن ليها كذا فرع في بورسعيد، ومن الأماكن المشهورة إن البن بتاعهم كويس جدا. قررت أجرب فرع لطفي شبارة وأشوف هل فعلا القهوة بتاعتهم تستاهل التجربة ولا لأ. طلبت قهوة محوج سادة، فتح ده الأوردر بتاعي على طول. القهوة وصلت، قوام القهوة حلو قوي، ريحة البن كانت حلوة جدا، والقهوة شكلها مغري، وحقيقي متحمسة إن أنا أجربها قوي. الريحة فظيعة، وحاسة إن كوباية القهوة جاية في وقتها. الحجم ده ثمنه 25 جنيه. يلا بقى نجربها وندوق ونقول بسم الله. بس التحويجة ايه زيادة، التحويجة في التيست اوفر، يعني التحويجة اوفر قوي بصراحة. من زمان ما دقتش تحويجة تبقى جامدة قوي كده، قوية جدا. التحويجة قوية جدا جدا، يعني لا تبقى تحويجة خفيفة، لا مبقاش في تحويجة اصلا، لا تبقى تحويجة قوية. دي اول مرة ادوق تحويجة بالقوة دي، قوة يعني محتاجة تقل سيكا، بس توتالي كويسة، توتالي كويسة وعجبتني. وبصراحة جاية في وقتها، بس التحويجة قوية جدا جدا. القهوة داخلة في بعد الصيام، بتعمل دور فظيع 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 بجد. جاية في وقتها، خلاص الواحد مش قادر، ولسه عندنا سكواش. دي كانت قهوة 4 رمضان من عند مزاج كوفي، فرع مسجد لطفي شبارة. هستناكم بقى تجربوه وتقولوا رأيكم في الكومنتس، وما تنسوش ترشحولي اشرب قهوتي المرة الجاية من عند مين في بورسعيد. هستنى ترشيحاتكم برضو في الكومنتس. بون ابيتي.